يلا يلا امشي يا حمار، يلا صار يمشي، شاف الورشه انطلق اصبر. وين المدير؟ وين الميكانيكي؟ وين الميكانيكي؟ السلام عليكم، كيف حالك؟ طيب، شو اخبارك؟ انت شو اسمك؟ محمد. ما والنعم والله. حمار انا خربان. ورشة سيارات يا اخي. لا بس ما تعرف تصلح؟ يا حبيبي هذه ورشة سيارات، انت لازم نصلحها. ما حبيبي انت بتتكلم ازاي؟ صح انت ولا نايم؟ هذه ورشة صيانة سيارات. والله شوف ما يمشي من اليوم معي، يوم شافكم انطلق عشان صيانة سيارات. اول كان ياكل زين، الحين ما ياكل. خلاص شوف تعبان. شوف تعبان. انت وين المدير؟ وين هو؟ خلي يجي المدير. انت ما تعرف انت انا بقول لك ورشة سيارات تقول لي ورشة ما تعرف تصلح حمار؟ ليش حاطينك ميكانيكي ليش؟ وين مديرك؟ السلام عليكم، كيف حالك؟ طيب، ما يعرف يصلح حمار ذا. انا بيصلح الحمار حقنا. ابوي دايم يوديه على الورشه يصلح. ما يصلح ما يصلح هنا. لا ما يمشي. محل بيطري عند محل شيء. لا قال ودي الورشه. ما يصلح محل ثاني ودي. لا انت قول له للميكانيكي يخليه يصلحها. ما يصلح. لا يتصلح. شوف رجلينا وشوف ايديه. رجلينا في محل بيطري هناك يصلح له. لا بيطري خلي يفحصها. خلي يفحصها. اول كان تمسكه من هنا تسوي كذا، كان يسوي طيط. الحين هنا ما يصلح. ودي المحل بيطري ودا. لا خليه يصلحون البوري بس يصير يضرب بوري. ما عاد يضرب بوري. ما يضرب. لا يضرب. بيلوس. خلاص. روح محل ثاني ورشة ثانية تلقونها لك. واحدة الخوي سواقنا. ودي الخوي. خمسة ثانية. رجع. خمسة ثانية الخوي. رجع الخلاص. خوي 5 ثانية. حمار وروح. طيب صلح حماري. ب5 ريال. صلح حمارك. خلاص الله يخليك يا طيب معلش. انت تعرف حمد؟ صلح يا اخي. تعرف حمد؟ منو حمد؟ حمد يسوي مقالب بالناس. ناظر هناك. شوف ناظر هنا. ناظر. تعال سوي بالي الكاميرا.